السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناة ديالي. اليوم جيتكم بوصفه اخرى اللي هي jardinier. كاين بزاف ناس يعرفوها وكاين ناس ما يعرفوهاش. jardinier هذه خليط الخضروات، وديروا الخضرة اللي تحبوها واللي تعجبكم. كما عودتكم المقادير مكتوبة بالضبط بالتمام والكمام. هنايا في طاجين تاع الطين حطيت زوج مرسوات تاع la dinde، وزدت ضفت لهم الزيت، ضفت لهم البصل وسنينه تاع الثوم، ضفت لهم هنايا المعدنوس والبصل، وضفت لهم التوابل اللي كنت كتبتهم لكم وذكرتهم من قبل، هي اللي هي ملح، فلفل اسود، راس الحانوت، وفلفل حلو احمر. بعد هنا juste غطيت الطاجين تاعي، خليتهم يتقلاو un petit peu. كي شفت الطاجين تاعي بدا يسخن حكمت المغرفه وبديت نخلط فيهم. الله الله، وتشوفوا هذيك البنه اللي بدات تطلع. من بعد مرقت وغطيت. كي شفت la dinde ديالي طاب، هنا الجلبانه ديالي انايا طيابه بزاف، donc ضفتها مع الاخر وزدت ضفت لها البطاطا وخليتها تبقبق. الله الله، وغطيت الطاجين تاعي وخليت la sauce ديالي تشرب، وهاي لك النتيجة كيفاش جاتني. جاتني الخضرة تذوب في الفم و la dinde يذوب في الفم، طابلي ما شاء الله. ان شاء الله يعجبكم، شهيتكم بالجنة ان شاء الله، وجربوه ما راحش تندموا. طاجين ساهل ماهل، خفيف ظريف، وما راحش يكلفكم وقت بزاف، surtout لي تكون مزروبه راح تمتم تطيبيه، وبنين وصحي. سلام، à votre recette ان شاء الله، في رعاية الله وحفظه، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله.